السلام عليكم اخوان، معكم الحريفي عبد الرحيم. اليوم غادي نوريكم الطريقة ديال الصنع ديال هاد الروزه. هي رومية في الاصل وداخل فيها واحد شوية ديال البلدي، موديل جديد ما ضاربش بزاف، ولكن ان شاء الله غادي يخدم حيت موديل زوين وعجب الناس بزاف. هذا الموديل هذا خدام، يمكن لك تدفنه في ال plafond اولا تحكها في ال plafond نيشان تخليها باينة. يمكن لك ديرها مع الكورنيزه، ديرها مع joint creux. المهم الحريفيه راه غادي يفهموني ان شاء الله. دابا راه خلطت العجنه وكنحكوها بهاد الطريقة هادي، من بعد كتخبط باش ما يجيش فيها السيفلور وداك التقابي وداك الشيء، باش يدخل لها القرص مزيان فداك الزواق وداك ال simple ديالها. كنزيدو واحد شوية ديال القرص ضروري باش منين نديرو ال filasse ما يجيش بين، من نحيدوه باش ما يجيش داك بين ال filasse في الزواق. كما كتشوفوا كما قلت لكم دابا غادي نخلط فيها بحال هكايا باش داك القفص ديالنا يدخل في الزواق مزيان. هنا غادي نديرو ال filasse. اللي ما كيعرفوش ال filasse راه هو هذاك ضروري خاص يكون محلول زغبه زغبه، باش الا بغيتي شي واحد يقطع البياسه بالمنشار ولا شي حاجة ما يتعكلش ليه المنشار. وهنا غادي ندخلو ال filasse بالراكليطه هكا باش من تحيد البياسه ما يجيش في هذاك الشعر ديال ال filasse خارج وداك الشيء كيعنكش ال filasse. لا بقى خارج في ال pièce بزاف كيعنكش المعلميه في ال finition وداك الشيء كيعنكشهم. هنا غادي نديرو المرحلة الثالثة، غادي نديرو داك القبص. ايوا غادي نمنشروها ومن غادي نحيدها غتعجبكم بزاف حتى هذا الموديل زوين ان شاء الله غادي يخدم. ولكن الموديل اللي كيخدم حتى 20 عام كيخدم ما كيقدمش. علاش؟ حيت الناس كيعجبهم، كتكون خدمة زوينة. ولا ما كيخدمش راه ما كيخدمش اصلا من الاول، كتجيبها ما كتخدمش كاع، كتبقى محطوطة. هنا المرحلة الاخيرة غادي نسرحو داك القبص. وبالنسبة لل filasse، الناس اللي ما عارفاش ال filasse، ال filasse راه بحال الحديد، بحال كتلوح دار درتي الحديد الوسط هكا باش لا تشقات الله يحفظ ولا شي حاجة ولا تهرس ولا شي حاجة كتبقى شاده، تقدر ترقعها. ما رقعتهاش تقدر تلوحها ماشي مشكل، راه رخيصة. هذا تكون تساوي واحد 20 درهم 25 درهم، هذا هو الثمن ديالها. هنا المرحلة الاخيرة غادي نشرطوها، كنقولوا حنا غادي نمنشروها. بالنسبة للناس اللي ما كتفهمش في القبص وبغات تفرج وبغات تتعلم في هادشي راه كفكرة، كاين اللي كيقول نشرطوها بحال هكا بمنشار، وكاين اللي كيقول غادي نمنشرها هكايا باش تولي حرشه، باش من الناس اللي يبغوا يخدموا بها بغاو يلصقوا فيها porochon ولا بغاو يلصقوها في ال plafond ما تكونش ملسه، تكون حرشه باش يشد في هذاك ال porochon. هكا كنكرطوها مزيان كتنقى باش البياسه ملي تحيد تخرج نقية في الجناب ديالها. وراه النقا هو كلشي، المعلم هو النقا، الا ما كنتيش نقي راه ما خدمة ما والو. هنا غادي نتسنى تسنيت واحد 10 دقائق، وهنا غادي نحيد نوريكم الطريقة ديال التحياد. راه هي هادي، كنقلبوها على وجهها وكنبداو نحيدو فيها بشوية بشوية. بالنسبة للاخوان للناس اللي ما عارفينش، هذا راه ماشي سيليكون، هذا راه كاوتشو زوين صراحة. وما تنساوش الاخوان اللي عجبكم الفيديو تشجعونا وديروا لا abonner و partage commentaire. ها هي النهاية، الروزه هي هادي رومية وداخل فيها البلدي، انا عاور هذيك اللي الوسط. هذا هو راه الموديل هو هذا، والسلام عليكم.